مشاو غادي كيمشي هادشي، وعاودوا الناس رجعوا، عاودوا عاوتاني الناس لحقت 3 ديال الليل. صافي من عاودت الضربة الثالثة صافي الناس خرجوا. 20 عائلة بال matériel ديالها، بالثلاجات، بماكينه الصابون ديالها، بالثقل. شوف شحال من ثقل، شحال من tonnage كاين على داك الساس. خويا وقع اليوم كنتفاجئ بانه الموبل غيطيح. اتصلوا بينا المقدميه والبوليس، داكشي. قال لنا خويا جيو راه الموبل غيطيح في الدار. من جاو الخبير قلب داكشي، لقى داكشي ما نعاودش لك، لتحت راه لا يرثى لها. الساس راه كيلعب بحال كتشف عليه كيلعب. هو المشكل كيقول لك من هذاك مول ال boulanger، هادشي اللي كيقولوا. قال لك بقى مول ال boulanger كيحفر تما، داكشي بقى كيبني، هادشي اللي كيهضروا. هو هادشي خويا اللي عارفه. تقصحوا بزاف، تازمه، ما نكذبش عليك. هما كلهم مساكن راه حوايجهم كاع. دابا كيقول لهم خرجوا، ما يبقاوش دقيقه. قال لهم هادشي ارجعوا. ها غاليين الناس راه كاين 40 مليون، 50 مليون، 60 مليون. قال لي مساكن خايد كريدي، وكتولي عندهم 100 مليون كريدي، كلها كتولي كريدي هذيك كلها. بنادم راه مأزم، بنادم الله يهديه. راه اش غنقول، كنتمنى من السلطات توقف مع هاد الناس. راه ازمونا، ما نكذبش عليك. راه من 2 ديال الليل وهما مساكن في الزنقة مشردين. راه الناس راه ما شايفينوش. ما دواو معاهم، قالوا لهم اخويا غتجمعوا حوايجكم مهله تنشوفوا هادشي شنو كاين فيه. صافي قال لهم خرجوا. ما داروا معاهم حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما دارها معاهم والو. قال لهم اخويا جمعوا حوايجكم وخرجوا. صافي داك الخبير اللي بقى كيهضر معاهم تما قال لهم خرجوا. اش داك السي ار. انا خويا اللي شفت، اش غنقول لك، شفت من ديما كيدخلوا الخبير بحال كيقلب، شاف الساس لتحت ديال الارض كله صافي كيلعب، مشى غادي كيهبط بشويه. راه ماشي جوج الناس ناعسين، من جوج داكشي كيمشي وكيجي لهم في الدار. راه ما فهمتي، راك عارف داكشي ديال الترياب، راك عارف هادشي اللي كيوقع دابا. راه مع هاد الشوا الطقس هذا راه لا اله الا الله. جات شوية قاصحه، ما نكذبش عليك، مأزمه الدنيا هنا مأزمه. راه كلشي الا جينا نشوفوا هذا الموبل بوحدو، راه ما كاينش هذا الموبل بوحدو، راه كلشي كاع الساكنة مضروره. راه ماشي هذاك الموبل بوحدو، راه كلشي. سير دخلوا شوفوا لداخل، شوفوا لتحت الساس اشنو كاين. راه ماشي صافي عبر راه شفنا شنو كاين. شوفوا لداخل الساس اش مبني. هادشي راه ما مبنيش صحيح من الاخر. الله يحسن العوان، هادشي اللي كنقول اخويا. ما راه فهمتي، السكان مع شي 4 ديال الصباح الناس هبطوا، فهمتي، جا شي بحال شي الناس كيبان لي داكشي كيترعد وكذا من هنايا من 2 ديال الليل، 4 الصباح، 5 الصباح، هما الناس باقي مشردين وعائلتهم ووليداتهم. الساس ديال اصلا الساس ديال هاد العمارات هادو ما كاينش، كلهم الطابلات ديال الساس كله ما كاينش. اي طابله ديال الموبل ندخلك ليها غتلقى الطابله ديالها بحال ناقصين، ما كاينش التراب، ما كاين لا ciment لا والو. ها السبب من قلة ما جا من البداية ديال البناء، فهمتي. اللي كانوا كيبنيو الاولين ما حطوش الساس هو هذا، فهمتي. من كيبنيو ما حطوش الساس هو هذا. وحنا كنشوف حنا هنايا في كنت كتسمع مع الناس، كناكلوا حنا على السياسة ديالهم هنا وكلشي كنتمعشوا وحنا واكلين حنا راه الدق. ودابا راه الساعة جا l'expérience ديال البناء وقيامه هذا كيعلموا الناس باش يبقاو يخووا المحلات ديالهم، باش فاش غيديروا لهم باش من بعد يشوفوا معاهم شي حل. واش غنقول لك، ما يمكنش، ما نظنش يريبوها، ما نظنش غتبقى بحال ما هو كان. ما عندهمش حيت واحد حيت لاصق appartement على appartement، فهمتي. دابا موبل لاصق على موبل، لا جاي يجي يريب هادي غير يريب داك الصف كامل. تقصحوا الناس مع الصباح من 4 الصباح، هما الناس مساكن مقصحين وليداتهم وكذا من هنا وشي مخلوع، فهمتي. راه من 4 الصباح الناس راه في كانت باركه كلها مساكن مع بوليداتهم. الناس راه دابا اللي اتصل بشي عائلة ديالو، فهمتي، دا عنده وليداتها، واللي كاين مسكين راه ما كاين اللي باقي مريحين، هما كيهبطوا في حوايجهم دابا الان. شي ناس كيعرفوا صحابهم هنايا في النسيمه كيهبطوا حوايجهم كيخليوهم عندهم. الرسالة ديالي انا رسالة كنوصل واحد المسؤولين نشوفوا شوية من حاله الناس. راه الناس راه مضرورين. الناس راه كيجي يشري مسكين 50 مليون كتلقاه كيحط عليها كل شهر كريدي ومحيده من دم جوفو ودم ولادو باش يجي يخلصها. والدولة كنطلبوا من الدولة يشوفوا شوية من هاد المهندسين وكذا من يحاولوا يشوفوا من حال الناس، فهمتي. بنادم يحن قلبه شوية ومحن، فهمتي. الله يجعل البركة. انا اخويا من السكن ديال الناسم. اليوم الصباح بكري شي ناس في الموبل سمعوا شي تزعزيع في الموبل، تخلعوا. ملي هبطوا يشوفوا لقاو بان الموبل اللي عنده الساس ديالو التحتاني الساس ما كاملش. يعني هذاك الانسان اللي جاب بنا هذاك الموبل واللي حط هذاك الموبل ما دارش بحساب السكان اللي غيكونوا فوق من الموبل، ما حط الساس هو هذا. يعني دابا المشكل ما عندهمش الموبل، عندهم في الساس. يعني الناس كاملة كتعاني من هذا الشيء.